لو دورة مخصوصة تصير للحلوات جا شاركت بيك بدورة الحلوين. أسويها تحدي لكل الحديثات، لا أحماء أسوي ولا أدق تمرين. أتحدى الفرق كلها برموشك هاي، بصرتنا بفرق هغلبهم الصوبين. ما نزل خدودك حتى سجل جول، نزل تكرم شوي حطها بال90. العب براحتك وشلون ما تلعبين، بالراحة العب هواي بالراحة. قدامك فريق من الوسط مهزوز واشباهه ضعيفة وميت جناحه. يا مجنون هذا اللي يطب دوره وياك، هي الناشفة تنافس التفاحة. انت للعب مرتي تطبين حتى العارضة انسحبت من الساحة. خلوني حكم واللعبة ثار وياك، والحلوات رمشك كل نزلن قباله. قلبك ما هجوم ويصير وتهجمين يركض على الهدف وياك بخباله. اسمع بس كلامي يصيح الجمهور من حاز الحكم وترن الابطاله. اثاريني الك كل ساعة صفر جول، حتى الاوتات احسبهن.